المشاهدين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ والله ندير لكم واحد la sauce ديال les pâtes فيها النكهة ديال الفلفله الحمراء، تتجي زوينة بالفلفله الحمراء والزعتر. النكهة تديري فيها واحد شوية الزعتر، تتحكي لها شوية الزعتر، تتجي لذيذة وزوينه، فيها واحد النكهة زوينة. هانتوما هاد الفلفله الحمراء هادي تطحنوها مع la sauce تتجي زوينة. انا على ما نقطع هاد الشيء وندير التحضيرات ونرجع معكم. بعد ما خلطنا داك la sauce ديال les pâtes، درت فيه مطيشه مطحونه وفلفله حمراء، ديروا شوية ديال البزار. هاهي شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الملح، واحد جوج معالق ديال مطيشه د الحك. والزعتر، الزعتر تتحكوه معاه تتجي لذيذة بالزعتر، هكا تتحكوه. تولي هكا. واحد الدامه ديال كنور، دامه البنه، زيت الرومية. ولا عندكم المشاهدين البلدية تتجي حتى هي لذيذة، غير ما عنديش انا البلدية، درت غير الرومية. تتخلطي شوية ديال البلدية وشوية ديال الرومية، ومن بعد ما طيب ان شاء الله انا غنحضرها لكم تشوفوها كيفاش جات. ما تنساونيش من like و abonner، وشكرا لكم بزاف. طيب البنات المشاهدين، انا غنحضرها لكم ان شاء الله تشوفوها كيفاش جات، تجي بنين. هانتوما المشاهدين بعد ما طابت la sauce تجي زوينة لذيذة، فيها الزعتر وديك الفلفله الحمراء تجي زوينة. بعد ما طابت نديرو دابا les pâtes طيب. هادي نغسلوها، غسلناها تندير لها شوية د الملح، هي زويته رومية les pâtes، وبعد ما طيب انا نرجع معكم. شكرا لكم بزاف. هانتوما بعد ما طابت شوف كي جات la sauce ديالها زويون. ديروا لي abonner وما تنساونيش من like.